दूसरी मंजिल का इम्तिहान जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलौ जअल्नाहु मलकन लजअल्नाहु रजुलन वललबस्ना अलैहिम मा यल्बिसून। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलौ जअल्नाहु मलकन लजअल्नाहु रजुलन वललबस्ना अलैहिम मा यल्बिसून। वलक़द इस्तुहज़िअ बिरुसुलिम मिन क़ब्लिक फ़हाक़ बिल्लज़ीन सख़िरू मिन्हुम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। क़ुल सीरू फ़िल अर्ज़ि थुम्मा अंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन। क़ुल लिमन मा फ़िस्समावाति वल अर्ज़ क़ुल लिल्लाह कतब अला नफ़्सिहिर रहमह लयजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फ़ीह अल्लज़ीना ख़सिरू अन्फ़ुसहुम फ़हुम ला युमिनून। वलहु मा सकन फ़िल लैलि वन्नहार वहुवस समीउल अलीम। क़ुल अग़य्र अल्लाहि अत्तख़िज़ु वलिय्यन फ़ातिरिस समावाति वल अर्ज़ि वहुव युत्'iमु वला युत्'म। क़ुल इन्नी उमिरतु अन अकून अव्वल मन अस्लम वला तकूनन्न मिनल मुश्रिकीन। क़ुल इन्नी अख़ाफ़ु इन असैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम। मन युस्रफ़ अन्हु यौमइज़िन फ़क़द रहिमह वज़ालिकल फ़ौज़ुल मुबीन। वइन यमसस्क अल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ लहु इल्ला हु वइन यमसस्क बिखैरिन फहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर वहुवल क़ाहिरु फ़ौक़ इबादिहि वहुवल हकीमुल ख़बीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़इन कज़्ज़बूक फ़क़ुल रब्बुकुम ज़ू रहमतिन वासिअह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़इन कज़्ज़बूक फ़क़ुल रब्बुकुम ज़ू रहमतिन वासिअह वला युरद्दु बअसुहु अनिल क़ौमिल मुजरिमीन। सयक़ूलु الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا بي شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق
نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. واتخذ قوم موسى من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديكم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا لنكونن من الخاسرين. قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرتين أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد وثم صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.